ووفق ولي عهده لما تحب وترضى، وعنه على كل خير وصلاح. اللهم احفظ بلادنا، اللهم احفظ بلادنا من كل شر ومكروه، واحفظها من شر الاشرار وكيد الكفار يا رب العالمين. واحفظ جنودنا بحفظك، واحفظ حدودنا. اللهم اكشف الشدائد، اللهم اكشف الشدائد والكربات على المسلمين، واحفظ مقدسات المسلمين، واحفظ دماءهم واموالهم واعراضهم، وتولى امورهم، ولا تسلط عليهم اعداءهم، واعذهم من شرور انفسهم، وسد حاجتهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.